هذه القصيدة موجهة لشيخ العفو الشيخ سعيد بن سعد الحبيشي الجهني. تمر أقسى الأمور المرة اللي تفحص الأخلاق، ومنها تفرق أنواع الرياجيل ومعادنها. تحصل زحل يفك النشب ويدرك الميثاق، وتحصل عيت عله يحدك عن تيامنها. وأنا شاعر وأميز قاصر الهيبة من العملاق، أعرف اللي عزومه لو تنوش الشم تطحنها، مثل شروى سعيد اللي على فعله على الآفاق، وهون لي كثير الناس ما تقدر تهونها. مثل شروى سعيد اللي على فعله على الآفاق، وهون لي كثير الناس ما تقدر تهونها. تساقوا نعم صوبه والمدايح وجهت تنساق، مواقفها العظيمة ماني بغيرها مقارنها. يعجز من يدورون الثبات بنشفة الأرياق، وشيوخ العفو في عفو التعدى عن محاسنها. شهامة طيب عزة نفس ما فيها رياء وانفاق، تجنب مغريات الفانية وأكبر مفاتنها. شهامة طيب عزة نفس ما فيها رياء وانفاق، تجنب مغريات الفانية وأكبر مفاتنها. توجه للكريم اللي يعوض من لجاه وضاق، ولا عسر على اللي توفي الكفة مخازنها. لها البيضاء على الأشهاد مثل الأخضر الخفاق، تفاخر باسمه وفعله تشمخ في مواطنها. تجدد ما تبيدها السنين وعلمها شواق، لو الحزن متهيمن في نواحيها وماكنها. لكن اقسمت بالله العظيم الواحد الخلاق، يا موقف بو بدر ما ينسى لو طالت أزمنها. واشوف الصبر في عفوه وصفحه بين الأفراق، ما بين اللي يبى الشهرة وبين اللي يوازنها. لقيت اللي يدور للوجاهة والوساطة لا، ولقيت اللي لا جاله حق يبدأ في تفرعنها. ولقيت اللي يقول الصبر مر وشين ما ينطاق، ولقيت اللي يضيقها على المسلم ويحزنها. ومثلك يا الحبيشي ما لقيته في جميع انطاق، تفردت بجماله يبهر العالم تدونها. ضربت اروع مثال للتنازل كاسب العتاق، ولا خاب الذي صوب الولي دايم يزبنها. شهادة حق مكتوبها من المكنون والأعماق، مواقفك العظيمة ماني بغيرك مقارنها. نهجت المنهج اللي فاق عن كل الخليقة فاق، وبراهين القناعة مع سمو النفس قارنها. خصال وصات من وصى بحسن الخلق والإرفاق، تلاشت بالبشر وانتهى مقيدها وراسنها. عسى من يقتدي في قو صبرك ما تجيها عواق، ومقادير الزمن عنها الولي يبعد مكان منها. عطيت الدرس في لين الجناب وقمة الأخلاق، وشهرت بقمة يبطي ردي العزم يزبنها.